السلام عليكم حبايبي، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله جيت نتقاسم معكم المشتريات ديالي من SHEIN. هذه تقريبا ثاني مرة كناخذ منهم، وقلت علاش لا نشارك معكم هذا الشيء. فانا خديت شي سيكان كيف ما تنقولوا. فهذا الصاك الاولاني هو في الكحيحل. صراحة انا كنت خايفة منهم، قلت راه ممكن يكونوا صغيورين بزاف ولا ال qualité ما تكون زوينة. انا خليت لكم الصورة ديالهم باش تشوفوا كيفاش تيكون. فهو صراحة زويون وعملي، يعني تقدري ديري فيه التليفون، ديري فيه البسطام، شي رويحه صغيرة بحال هكا. المهم عملي وزويون وكخلاوه وشيك. ايوا صافي، كيجي بحال هكا في الهزة. بالنسبة لي انا خديت الكحيحل حيت كيعجبني الكحل وزويون صراحة، يعني تقدري تخرجي به مع سبادريه، مع des vestes بحال هكا، يعني صراحة زوين وحتى ال qualité ديالو زوينة بزاف. هذا الثاني حتى هو هذا كاع غزال. فانا كنت هذا كنت كخلاوه مقمره فيه، كنقول يقدر يجي كبير يقدر يجي صغيور، حيت راه نتوما عارفين في التصاور تتبان حاجة كبيرة، ولكن ملي كتجي كتهزيها تشوفيها كتلقاي صغيوره. فصراحة top، يعني زوين. نخليكم التصويره هنايا باش تشوفي كيفاش كيجي، يعني شيك انيق. حتى هو تقدري عملي تهزي فيه يعني شحال من حاجة، moyen كيخلاوه متوسط، يعني ماشي صغيور بحال اللي كنت خايفة انه يكون. فانا خديت غير شي حويجات، قلت بعدا نجرب نشوف لا نمشي نتقولب بحال شحال من مرة. بحال المرة اللي فاتت كنت خديت من عندهم صراحة الحوايج وما كانش ال qualité ديالهم مزيانه، وقلت هاد المرة جي نشوف علاش لا. هذا الثاني تا هو فهاد اللوين هذا لاختي، فهو تا هو كيدير كيجي بحال الشكل ديال الكحل، غير هو مبدل في بحال الخضيضار، بحال هكا، بحال pistache، بحال هادشي. حتى هو عملي كيجي. ايوا خديت عاوتاني واحد الطويقيات لقيتهم تا هما حاطينهم، قلت اجي نجرب نشوف الطاقيات كيفاش دايرين. تا هما صراحة ال qualité ديالهم زوينة زوينة بزاف، وفيهم الالوان. يعني بالنسبة لهذا الشكل انا غير شفت من بعد وغادي نزيد منهم، صراحة زوينين ديال هاد البرد، فيهم هاد الودينات. قلت لكم زوينين هاد ال style هذا زوين فيه ودينات. انا صراحة باغا ديك اللي كتكون الوسط، ولكن ما لقيتهاش، لقيت غير جوج ودينات قلت ناخذهم. ايوا خديت لوينات شي ليا شي هكا لاختي. ايوا صافي، وقلنا نشوفوا هاد SHEIN كدير هادشي السلعة ديالها كيفاش دايرة، حيت كيف قلت لكم الحوايج ديالهم انا يمكن داكشي اللي عزلت ما كانش هو هذاك، كانت ال qualité ديالو عيانه ما زويناش بزاف. ايوا صافي، خديت واحد المونطوات ديال الشتا، ديال بلاستيك وما بلاستيك، باش لا صبات عليك الشتا ولا داكشي زعما ما كيفزقوش الحوايج ديالك، الحوايج من التحت. يعني كتلبسي حوايجك عاديين وكديري فوق منهم هاد ال manteau. انا دابا نخلي لكم التصويره كيفاش كيجي الشكل ديالهم ملبوس. نتوما كيجيو ما بيهمش يعني عاديين، الواحد كي يحتمي شوية من الشتا الا كان بحال هكا مسخر الحانوت ولا غادي غير شي بلاصة قريبه بحال هكا كيلبسهم. ايوا صافي، خديت منهم شي كمية بحال هكا، المهم يبدلوا بهم ويتلبسوا في الحانوت لا تقطع شي وحده، ماشي شي حاجة غير عاديين. ايوا ندوزو دابا للقجقيجو، الذهب الذهب الذهب. وبانوا لي وحدهم شي تخربيقات هكا صفر، قلت اجي نجرب. والله الا صراحة ساعة الصفوريه ديالهم يعني زويونه، ماشي ديك المعيقه. بان لي هذا بحال ال bracelet خديتو حتى هوايا، وواحد السلسلة بالخاتم ديالها وداكشي. انا كنوريكم صبعي زعما رانا راه كنت كنحك في الحكاكه وهو يطير ليا وانا نحرد الصبع ديالي. شتو كيجي زوين هكا في اليد، يعني الصفوريه ديالهم صفوريه زويونه، يعني ماشي معربنه ماشي خايبة. وبطبيعة الحال راه ما تفزقهمش، ما غاديش يتسطاو ولا فزقتيهم راه غادي. وخديت واحد طاقم من الذهب المزور، بان ليا داك الخضر كيخلاوه مصعصع ضربني على الشعر، قلت والله تاجي نشوف كي داير. وبعدا الخاتم جا قدي هو داك الزواق، لقيت فيهم واحد غير لهم واحد الحجيره، حيت ضروري ما كيوصلكش داكشي كيما هو، ولكن المهم زوينة عملية، يعني الواحد يزوق بهم. هادي هي الحجيره اللي لقيتها، ما كايناش طايره خضراء، ولكن ماشي مشكل عادي. والسنسله. ايوا هادشي اللي كاين، وكثرت من ايوا وقبلوا عليا، ونتمنى انكم تشجعوني ب like و subscribe وتقبلوا على الفيديو ديالي.